السلام عليكم مجددا. دائما التلاميذ ديال الثالثة إعدادي مسلك دولي. إذا راه يلا خديت الإطار المرجعي ديال مادة الفيزياء والكيمياء، حيت الموقع ديال الوزارة ثقيل مع عليه الضغط، ثقيل بزاف. دونك من بعد الفيديو اللي درت الاولاني ديال الاطار المرجعي ديال اس في تي، دابا الاطار المرجعي ديال الامتحان الجهوي ديال ماده الفيزياء والكيمياء. اذا غادي نعطيكم رؤوس الاقلام. دونك لو بريزون دوكيومون دون لي lignes directrices de base sur lesquelles repose l'évaluation certificative en troisième année du cycle collégial pour l'année scolaire 2020-2021. بالنسبه لي كونتوني، les contenus عندكم جوج، عندكم la mécanique et l'électricité. Donc, le programme de la discipline physique-chimie pour le deuxième semestre de la troisième année collégiale comprend les domaines suivants. 2. La mécanique et l'électricité. Je n'aurai qu'un كل واحدة فيهم. L'épreuve de l'examen régional de physique-chimie couvre les contenus de programme du second semestre. يعني السمستر الثانية ما كانش السمستر الأولى. Mécanique, électricité. بالنسبة للميكانيك شنو غيكون فيها؟ Mouvement et repos, action mécanique, notion de force, équilibre d'un corps soumis à deux forces, poids et masse. هادشي اللي كاين في الميكانيك. بالنسبة للإلكتريسيتي، résistance électrique, loi d'Ohm, قانون أوم, puissance électrique. بنفس الشيء كما عطينا في الجدول ديال اس في تي، هنا التفاصيل اللي غادي يكونوا في الميكانيك، وتحت هنا غادي يكونوا عندنا التفاصيل اللي غادي يكونوا في قانون اوم ولا في الالكتريسيتي. طابلو دي نيفو دابيليتي اي لور كومبوزونت اي لور بوا. اذا نقدروا نديروا شي فيديو من بعد توضيح هنا. restitution exploitation application résolution d'une situation problème etc. tableau de spécification عندنا restitution exploitation 40%, application 40%, résolution d'une situation 20 ولا 20%. بالنسبه للميكانيك 75%, الكتريسيتي 25%. هذه نقطه مهمه جدا، يعني غادي تركزوا اكثر على الميكانيك 75%. يعني الا كانت عندي 10 ديال النقط غتكون عندي 15 نقطه ديال اس في تي ديال 10 ديال النقاط غيكونوا عندي 7 نقاط اونس ديال ميكانيك وجوج نقاط اونس ديال الكتريسيتي. يعني الا كانت عندك على 20 غتكون 15 نقطه ديال ميكانيك و5 النقاط ديال الكتريسيتي، 5 فقط والاخرى 15 نقطه. يعني خصكم تركزوا على لا ميكانيك. هنا عندنا ديستريبيسيون دي نوت، ها هما لي نوت اللي قلنا. بالنسبه للالكتريسيتي 6 زائد 6 ها هما هنا، 6 زائد 6 12 زائد 4 16. فوالا، اذا 16 نقطه ديال لا ميكانيك، ولكن ديك 4 نقاط لتحت راه مشتركه ما بين الالكتريسيتي وميكانيك. دونك اللي بوحدها ديال الميكانيك هو 6 زائد 6 12 نقطه خاصه بالميكانيك، وجوج زائد جوج ديال الالكتريسيتي هي 4. ثم ريزولوسيون دو سيتوياسيون بروبليم 4 ديال النقاط غتكون مشتركه ما بين ميكانيك اي الكتريسيتي. فوالا. ستيل ديفالواسيون يكون عندكم ليكزيرسيس 1 et 2 QCM ou la question à développement simple ou la question de synthèse. L'exercice 3, situation d'évaluation complexe dont la solution nécessite la mobilisation de ressources en rapport avec un ou deux domaines. Et dans l'exercice 3 هنا فين ممكن نجمعوا électricité et mécanique. Voilà, durée ساعة. Outil de travail permis. شنو ممكن نجيب الامتحان. Le candidat est autorisé à utiliser une calculatrice scientifique non programmable. آلة حاسبة غير مبرمجة. De quoi écrire et de quoi dessiner. ورقة باش تجاوب والأدوات ديالك باش ترسم وباش تجاوب. فوالا. اللي مهم هو أنه عندكم دو بارتي. لا بارتي الأولى هي ميكانيك 75% ولا بارتي الثانية هي إلكتريسيتي 25%. دونك ما تنساش انك تبارطاجي مع الاصدقاء ديالك، والى لقيت ديال المواد الاخرى راني غنديرهم ان شاء الله. ميرسي اي بون رمضان.